با Vas-y. با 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 با. شوف غير الاناقه، دوكا راه بالاناقه. هيا هيا، ماناش نلعبوا. أو بدا. إيه. Ah bon، ما كنتش عندنا تلعبوا؟ on a des invités. Ah oui, c'est vrai. اسمع، هاي عندكم ضياف من جهه اليمين. عندنا ضياف راهم يستناو. راهم كيما نقولوا احر على الجمر باش يذوقوا وينك ملحق الماء؟ Est-ce que tu as dépassé le poulet que tu as déposé؟ نزيد له. ايه، او يسخن الماء تاعك؟ Non. ايه. او يسخن هنا ويسخن. Alors vas-y, tu couvres le poulet, hein. قلت لكم هاد la technique تاع يمات رياض elle est très efficace. 10 دقائق و43 قريب، على بالك. مازال. قاعد يقول لك 41 ثانيه مدام. ابدا رياض، ابدا، ما يخليكش كاع رياض، والو ما تحكمش بلاصه، والو مع رياض. 33. روح جيب معدنوس. يكفيه الوقت ويفضل له هذا. وقيلة راه 10. ايه، مازال. واش عاد تجيب له هذاك؟ وقت حيديروا بصوص بيضاء ب crème fraîche. لا لا، إيه، parce que دار la sauce blanche، ما جابش طوماطيش، ما دارش زروديه. هذوك راهم 4، 3، هادو. 2، 1. زوج، يا أخي. 0، تقدري تدخلي، voilà، والوقت يتسارع. Deux assiettes. ومدام ساميه، شوف شوف الام ساميه، bon، بكل رشاقه تروح تجيب لك، نعم. Les assiettes, c'est deux. زوج، يا واحد الجيران واحد للشاف. D'accord. واش بيك زوج؟ شحال حبيت؟ ثلاثه؟ شحال راك حابه؟ يقول يرحم والديك رياض، شحال راك حابة؟ ها رائحه طيبه. Oui. Y a pas de citron. 21. Tu mets un 20، 19، petit peu 18. انا ماني فاهم والو يا جماعه، شو الام راحت، يعني الوقت راهو يتسارع ولكن راحت بعقلها، رشاقه زعما، رشاقه غير بالعقل، كدا جيب les ingrédients تاعي بعقلي، نحطهم لوليدي، الله الله، والوقت يتسارع. الحمد لله الوقت ولا الى مجراه طبيعي بعد ما عبزت على القطعه الحمراء. زيد شويه، زيد شويه. بصح ولا غير نستعرف بك، عباك مادام رحتي بعقلك. C'est bon. Extra extra. Bien sûr. راهي تشريها في shopping shopping غير. Il a grand feu يا اخي. هيا غطي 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 غطي. شوف غطي. قطع المعدنوس تاعك. ما تلصقش يا اخو، ما ما تلصقش، خلاص انت اروح منها. روح. نجي منها، قول لي برك، قول لي صح. شوف كي تكون جاي قال فيصل اجبد روحك. هيا شد الموس تاعك. ما تقوليش جبد روحك نقعد هنا. خلاص هكذا ما يقول لي جبد روحك زعما. اه خلاص جبد روحك. والله باش نجبد روحي. Bon هنا. Moyen, ni grossièrement ni fin. Fais vite. ها عاودي ولا ها يقول لي جبد روحك بعد يعاود يفهم. Vas-y. هذاك c'est pour la décoration, donc c'est pas trop fin, c'est grossièrement. العالميه. مازالهم les candidats تاعنا يديروا المعدنوس partout. هكذا يكفي هذا. عالميه. Ça suffit, oui. Enfin زيد شويه، زيد شويه. 7 دقائق و45 ثانيه. سقمهم فوق. C'est bon, c'est bon. تحدي كبير، C'est bon mon fils. صراع كبير، معركة كبيرة ما بين العائلات هنا في هذا البلاطو، في هذا البرنامج. أمي أقوى من أمك، دائما معكم إن شاء الله. حاجة غامقة باش تسقي بها. ورياض راه حاب يثبت باللي أمه هي الأقوى. رياض، tu peux goûter le sel. الأم تاعو كذلك راهي خايته، يعني الحالة بكل Tu goûtes le sel. التأني دوق على الملح. والتألق. Cuillère باك نحرق. روح عند بدا يلسع. وحرق. ندوق ندوق. فيصل، ماذا بيا تمد نصيحة واحدة أخرى المهدي، اللي هي يدير في باله باللي عنده morceau واحد تاع الدجاج وعنده زوج أطباق يديرهم، يسمى لازم يلقى الحل. ماشي الخلاط، هذه حاجه باينه زعما، تخليها هكاك باينه، لازم هذيك. شحال مازال؟ ال geste هذا هايل. 4 minutes. مازال لك 4 دقائق و57 و56 ثانيه. Alors. ما تنساش ثواني، كاين 4 minutes يرحم باب. رياض ماكش مليح رياض اليوم. Tu commences à sers, tu commences à servir. ما تطفيش الفرن. Voilà. قرب طبسي قدام la marmite. حنا واش نديرو؟ Un morceau. نديرو حاجه شابه، نوجدو هادو. Voilà, très bien. Ça cuit complet. ما شفتوش. هو قلب الدجاج لهيه. ما رجعش الدجاج. رجع. شوفي دوكا، شوفي شريحة الدجاج اذا روح نشوف. شوفي الدجاج اذا راه يقطع des morceaux ولا. اي c'est le. 4 دقائق 21 ثانية. رياض كان قادر يعقد la sauce تاعو بشويه فرينه، تخرج له عقده وخاطره ومجمره، هكا راه يتبان لي ما يها بزاف. Voilà, très bien. Tu tournes tes poulets. تقريبا هذه 3 دقائق و20 ثانية و19 ثانية و18 ثانية و17 ثانية. 3 دقائق كان قادر يخلي dressage للدقيقة الأخرى، راك ضيعت 2 minutes de cuisson يا رياض، il fallait pas. Maintenant, tu décores avec ton persil sur le poulet. أنا ما ندخلش روحي. خايف، شوفي. كملوا في أفضل الوقت وكلش. 3 minutes dans 2. يا حسرة يا سعدة. هاو جا شباب. جا شباب. يا والعالمية كيفاش؟ انا ما نديرش العالمية. ديال العالمية يلا. ديال العالمية. انا ندير، لازم ندير العالمية. En fait انا رايحة نفهمكم فيصل هاد le geste تاع المعدنوس هكا سماه العالمية هكا باش تفهموا. 31 30 29 وهكذا وهكذا وهكذا. Bon 5 4 3 2 1 0 حبس كلش. Tu me laisses goûter la sauce. حتى الهضرة كاع ما كاش، الهضرة ما كان والو. Je peux pas goûter la sauce. Je peux pas goûter la sauce, moi. Non. C'est qui dans la marmite. خلاص il fallait goûter avant. Maintenant ما نقدروا نديروا حتى حاجة، عطيك ندوق. إيه، سهلة هذه، لعبه هذه. راني جعانة. شوفي معليش، تقدري مثلا دوك انت ورياض ها كي تدوا الصحن للعائلة اللي راح تخيره bien sûr، تدوه لتما، تقدري تحبي تذوقي معاهم، اتمتعي وذوقي معاهم هذيك معليش. نتمتع. دوكا قولي لنا وين راهو اللي ندوه. وين راه؟ Voilà، عجبني رياض، عجبني رياض. انا pour les invités. Oui. Les invités. هذا. Invités هذا pour les هذا invités. تاع les invités. مالا رياض راح مع الام تاعك دو هذا les invités. خصنا ناخذوا شوية هذوما parce que درت massacre، انا اللي درت ال massacre ماشي دوك نحيوه. لا العالمية الله غالب. ودرك هذا ال plat هذا الصح كامل يروح عند الشاف موني كوك. موني العالمية راني جاي. هاي.